اليوم تتخلط. Today we're gonna spill the tea. في هذا الفيديو راح نحكي لكم على المواقف اللي طحت فيهم، وين استغلوني ولا دي كليون سرقوني ما عطونيش دراهم، ما خلصونيش، داروا عليا. المهم التجارب السيئه اللي صارت لي مع الزبائن ولا مع الناس اللي نعرفهم في مجال العمل، باش نتوما تعتبروا منهم وتطيحوش في الغلطه تاعي. وانا كذلك نزيد نفكر روحي ونزيد نبهدل روحي بيان قدام الناس باش ما نزيدش نعاود هذه الغلطه. Let's get started. الاولى هي وحده نعرفها، ليست صديقه، ماهيش امي، معرفه يعني. بعث لي ميساج: عندي فيونسي تاعي نهار فلاني، بغيتك تجي تخدمي لي. اوكي قلت لها وي با سوسي. بغاتني نقص لها في البري على اساس انا كي نعرفها، بصح شغل زادت عليا، شغل ولات تعامل لي شغل ام هير بيست فريند، ولات تعامل لي شغل صاحبتها الانتيم، وانا في حياتي شفتها مره برك. هذه على جال باش نساعدها في البري يعني. قلت لها معليش سيدي نورمال وماشي بروبليم. درت لها بون بري، درت لها بري شباب، نقصت لها وكلش. راني نقول لكم كيف بدات تعامل فيا، بدات تهضر معايا، انا خلعت. I was like وات ما كيش صاحبتي كالم داون، نقص لك بلا ما ديري هذا الشيء. anyways قلت لكم عاونتها في البيت. نهار الخطبه تاعها رحت عادي، صورت لها، جبت لها قسطوها، صورت لها لي ديتاي كلش، صورتها مع راجلها كلش. عاودت رحت للدار نورمال. كان طالبه مني فوتو بوك، شغل مشي انا البوم يجي ان ليفر كوم ليفر فيه لي فوتو. تريتت لي فوتو، كان ديجا لي في لابريسيون عليهم، وبعثت لها شافتهم، شافت كاع لي فوتو قبل ما نمدهم لها، بعثت لها شافتهم، كان تالمون كان دير لي في لابريسيون ما عليناش. بعثت لي فوتو للاستوديو باش يخرجوهم، باش يمبريميو لي لو بوك. ومن بعد في خلال هذه المرحله تاع اللي بعثت لي فوتو للاستوديو، بعثت لي ميساج: سالي لبنى اسكو وجد البوك؟ قلت لها مازال شويه. قالت لي الا مازال ما وجدش حبسي كلش. قلت لها علاش؟ غير الخير. قالت لي تسيباريت مع الفيونسي تاعها هذاك، قدر الله ما شاء فعل. قلت لها معليش اختي ماشي بروبليم. نسيت ما قلت لكمش، كي خلصتني ما خلصتنيش كامل، عطاتني نصف المبلغ، والنصف الثاني مورا ما نرجع لها الالبوم تاعها كي يكون البوك تاعها واجد المفروض تكمل لي النصف الثاني. ما عليناش. قالت لي نعاودو نرجعوا القصه تاعنا. كي تسيبارات مع خطيبها قالت لي حبسي كلش. دونك قلت لها اوكي ماشي مشكل. قلت لها انا نعيط للاستوديو اذا لقيتهم مازال ما بريموش لو بوك رانا نحبس، ومعليش ما تزيديليش كامل الدراهم، زيدي لي غير النص تاع واش راني نسالك برك. كنت قادره نقول لها تزيد لهم لي كامل، باسكو انا خدمتي درتها وخلاص، خلاص خدمتي ندارت وتعبين داروا كلش. مي انا كوم غاضتني ليطا اللي كانت فيها وكلش، قلت معليش. قلت لها زيدي لي غير النص برك، ما تكمليليش كلش. قالت لي داكور. ابخي بسمانه هكاك ولا بعثت لها قلت لها يا فلانه سيل فو بلي معليش وين تنتلاقاو ولا باش تعطيني دراهمي. ما ريبونداتليش كاع في لي ميساج. كنت نبعث لها لي ميساج وما تريبونديليش كاع. ومن بعد عيطت لها في النيميرو تاعها، ما تريبونديش كاع، ما تريبونديش والو. ومن بعد عيطت لها في واحد النيميرو عيطت لي به وبقى عندي. غير عيطت لها ريبوندات سالو سافا انا شكون؟ قلت لها لبنى فوتوغراف. اني داخله ليكزام، اني داخله معليش شويه ونعاود لك. قلت لها اوكي كوبيت. عاودت بعد مش عارف يومين ولا عاودت عيطت لها الو سيل فو بلي فلانيه سمحي لي عمة ماما ماتت وما على باليش شنو واش دخل هذه فيا انا، ومنا كي داتني ثانيت. ومن بعد بقيت شاك فوا دير لي هكا، ومن بعد اختفت تماما. الفيسبوك تاعها الانستغرام تاعها اختفى تماما، بلوكاتني ولا مش عارف شنو دارت ولا بدلات، والنيميرو كيف نعيط بينما بدلتهم ما ولاش تريبوندي كاع. يعني خلاص القول سرقتني في الدراهم هذوك. واللي غلطني سيكو كي جات في الاول على اساس صاحبتي وحبيبتي وتحلل نقصي لي وكلش، ومن بعد كي ولات في الدراهم اللي انا نسالهم باسكو تعبت ورحت ليك للدار وصورت لك ودرت لك كلش، وانا ماهوش ذنبي انه انت تسيباريتي مع خطيبك. علاه انا تاكلي لي دراهمي؟ علاه تاكلي لي حقي؟ ولو كان والله العظيم صدقوني والله العظيم لو كان قالت لي ما عنديش، اقسم بالله نقولها الله يسمح. مانيش من الجوغ اللي ما بياش دراهم، انا بيا تكليخه، بيا الحشوه، واش غتحس روحك بلي استغلوك. كون قالت لي لبنى ما نقدرش نخلصك سمحي لي ولا ما عنديش هاد لا بيريود ولا، والله ما نقول لها على دور، ونقولها الله يسمح. الدراهم ما راح يفقروني ولا راح يغنوني، بصح باش تشوفوا الناس كيفاش دايرين، كي يكونوا مستحقين كيفاه يولوا يديروا، وكي تكون في صوالحكم نتوما تعبكم مانيش نطلب عليها خدمتي نورمال، طفي تليفون بلوكي والسلام عليكم.
الا راهي تسمع في هذا الفيديو كيعرفوا روحك شكون نتيا، ونقول لك بلي ماشي جاست هذاك درت. نجو للثانيه، بديت لكم بالسهله كاع ونبدا نطلع دوك نطلع في النيفو. الدوزيام هذه سي اون بلوغرز انستغرامر مشهوره بزاف، كاع تعرفوها بصح ما راحش نقول الاسم. مشهوره بزاف، يعني عندها اكثر من 1 مليون في انستغرام، مي ما راحش نقول. هذه انا كنت فان تاعها، كنت نموت عليها، نتبع كاع فيديوهاتها كاع بوستاتها، كنت نموت عليها لدرجه انه نهار بعثت لي ميساج في انستغرام قالت لي نديرو فوتوشوت، ما امنتش عقلي، مت بالفرحه وقلت لها مت تخلصينيش ندلك باطل، وكنت نموت عليها. خدمت معها، كانت مليحه معايا في الاول، عادي انسانه هايله، ضحكت هكا كول، كانت فري بيان، كنت نلقى روحي بيان معها. خدمت معها بلوزيغ فوا، دي كامل دي كولابوراسيون، جامي خلصتني ابار مره برك اللي خلصتني، وهذيك ماشي تاعها، كانت خدمه تاع واحده اخرى هي كانت بيناتنا برك، يعني جامي خلصتني ولا بروبوزات لي انها تخلصني، وانا كنت فرحانه وعادي، ما كان عندي حتى مشكل في هذه الجهه، بس كنت انا نبغيها وانا كنت فان تاعها. الى ان واحد النهار سافرت معها لواحد المكان، ما نقولش شو اسمه بس كتعرفوا، سافرت معها لواحد الوجه. هذيك الخدمه كانت كولابوراسيون، يعني ما كانش حد خلصني، مي كانت مخلصه الفواياج ونورمال، هذا الشيء عادي، كنت قابلاته انا. علاه نحكي لكم عليه هذه النقطه، انه كي رحنا وصلنا لهذاك المكان، اكتشفت واحد الحاجه. وحده من صحاباتي، هذه الانسانه كانت توجور تحضر لها فيا، وهذيك صاحبتي يعني وصلت لمستوى وين ما قدرتش تزيد تتحمل، وجات قالت لي، وعلى بالي بلي صح، على بالي ما كذبش. كانت تقول لهم هذيك انا طلعت على كتافي، وانا طلعتها، ولو كان ماشي انا ما عندها حتى ابوني، وانايا وبسبتي راهي تخدم، وهذه كافيه جايه مشلف وشي با كوا، وقالت كلام اللي ما راحش نقدر نقوله خاطرش كلام عيب، والله العظيم لا كيما راني نقول لكم كلام عيب. هذيك دايره وفاعله وشي با كوا، وانا كي ندخل ثم تولي عمري وحنونتي وشي با كوا، يعني هكا تبدل في لمح البصر. انا هذه الطفله تاع المغطاه جات خبرت لي، وماشي هذا فقط، يعني اللي غاطني انه كانت كاينه واحد الانسانه، كنت صحباتي هذه نفسها، كنت من ذاك نروح نبات عندها وكلش، وهي كانت عندها علاقه معها ثاني. مره تلاقات ماماها كانت تقول لها طاطا عليك تخليها تجي عندك، وهذيك عندها الدراهم مرفها، خليها تروح تكري، ومزيش تخليها تبات عندك خدامه راهي تروح تكري. انصدمت، كانت صدمه عمري. هذاك النهار بقيت في لوتيل ما خرجت كاع، تالمو غاضتني انسان تكونوا تموتوا عليه فان تاعو، يعني ما كنتش ندوموند، كانت توجور نخدم لها باطل، جامي قلت لها خلصيني، فري نبغيها من قلبي. ومن بعد تسمعوا كلام قال عليكم من عندها مشكله، ما عندنا، ما انا في نفس المجال، ما انا من نفس العمر، ما عندها حتى مصلحه لا تهضر عليا هكاك. كان حتى لي جون اللي كانوا معنا في هذيك الرحله كانت تحكي يعني هكا، تقول لهم هذيك دايره وفاعله وشي باكو، علاه الله اعلم. ومن بعد يعني في الاخير ديكوفريت باللي ماشي غير انا باللي دير هكا بزاف غاشي. واش كانت دير؟ كانت كي احنا رحنا ثما باش نخدموا، اوكي، دونك راني قاعده نستنى فيها تقول لي روحي نصورك، روحي صوريني، عفوا روحي صوريني، روحي ديري لي فيديو. من هي ما كانش قاعد تحوس عليا، ما كانش قاعد تقول لي روحي، كنا ماشي انا اللي نروح نقول لها يروحوا نخدموا، دونك هي تقول لي شنو كاين نخدم، هي ما كانش قاعد تحوس عليا. ومن بعد واش دير؟ تروح تقول لهم لهذوك الناس اللي كانوا معنا في الفواياج، تقول لهم هذه جبتها تخدم ولا جبتها تحوس؟ وين راهي هذه ضل في لابلاج تمسخير هذا، ومس نجيبها معايا، وكنت ولا نديها معايا البلاصه الفلانيه مي خلاص ما حش نديها، شاهد تمسخير. ما وهي ايماجيني، لدرجه انه مره كنت نهار كامل وانا في الشومبره ما خرجت. كي رحت لقات بهذوك الناس واش قالت لهم؟ من الصباح وانا نطبطب عليها في الشومبره ما كاشها، وين راهي هذه جبتها تخدم ما جاتش تمسخر. وانا والله العظيم نهار كامل وانا في الشومبره ما جات، ما طبطت، ما حوست عليا. وكي نروح ليها تتبدل كاع، تولي انسانه اخرى، تولي تهضر معايا بلا جونتياس، ما تقوليش كاع الهضره. النفاق علاه الله اعلم. الشخصيه الثالثه هي ايضا انسانه مشهوره بصح ماشي بزاف، ماشي لدرجه 1 مليون، راهي يعني في ال 30,000 40,000 هكا، يعني كاين ناس يعرفوها. هذه كانت هذه دارت لي واحده من صدمات العمر. هذه الانسانه كيف كنت في الاول كنت نخدم معها دي كولابوراسيون، كنت نخدم لها بلا ما تخلصني، عادي تعاون مثلا. كولابوراسيون كيفاش تمشي؟ المره الاولى الثانيه الثالثه، من بعد خلاص ما تقدريش تبقى حياتك كاع كولابوراسيون. مي مع هذه كنت توجور نستنى، نقول لك تفهم روحها تخلصني، ما كانش تخلصني وانا نحشم.
وانا كنت نحشم ما نقدرش نقول لها خلصيني، سورتو كانت بلاطني بالهضره، هي اصلا ما عطيت لها في الهضره والكذب. يعني في الاخير اكتشفنا انا وسلمى انه هضرتها كامل كانت كذب في كذب، كل كلامها كان كذب في كذب. كنا عايشين في الوهم يعني. الى ان كنت رايحه مسافره لمصر، applied على الفيزا، قدمت على الفيزا باش يعطوها لي. وهذيك لا بيريود كانت الجزائر تلعب، دونك لي فيزا ما كانوش يعطوا لي فيزا توريستيك نورمال، كانوا يمدوا لي فيزا غير اللي يروحوا يتفرجوا الماتش، سمعنا ويجوا سما باش داروا حبسونا حنا تاع الفيزا العاديه. وانا كنت شريت البي وكلش، كنت شريت البي تاع لو 24 والفيزا مازال ما خرجش، ما كنتش حاسبه بلي حتطول هكا. هي تالمون الكذب والتبلعيط قالت لي انا نعرف القنصل شخصيا تاع مصر، قالت لي خلي لي الباسبور نتاع مريش كاع راسك انا نجيب لك الفيزا. درت فيها ثقه عمياء، خليت لها باسبوري وجيت للدار، خليتها في الجزائر هي وجيت للدار نشلف. لو 20 لو 21 لو 22 وانا الفواج تاعي لو 24 الباسبور ما كاش، وانا الباسبور مشيت لها عطيته لها قبل بشحال ما كاش باسبور. عرفتها بلي تمسخر بيا ومستحيل راح تجيبوا لي باقي يومين للفول، واش راح ندير؟ عيطت لها واش باسبور مازال، الفيزا مازالت، كانت تقول لي مازال واليوم نجيبها لك وغدا وما على باليش. ومن بعد قالت لي هذا يومين قبل الفول، لبنى لازم لك تصريح ابوي وما تقدريش تسافري وحدك، وعلى بالها بلي انا كنت خاطيني شويه الصوالح وما نفهمش، تقدر تبلعتني، هي اصلا بياعه كلام تقدر تبلعتني فاسيمون. انا خلاص لبست نشفت شاريه البي كل حاجه مريقله، شغل ما كاش كيف نزيد نستنى كاع. كي صار لي هكاك عرفت بلي خلاص الفيزا والله ما راح نديها وبلي تمسخرت بيا. عيطت لها قلت لها يا فلانه ميرسي ما نستحقش الفيزا ورجعي لي مون باسبور، ما نستحق من عندك والو، خلاص سي بون سي فيني اونتر نو. كذبتي عليا بما فيه الكفايه. كي قلت لها هكاك تحولت بان وجهها الحقيقي، قالت لي نتيا كيما هكا والله كيما راني هكا كيما راني نقول لكم في لي فوكو، دوماج تليفوني هذاك القديم راح لكم وليت لكم كلش. قالت لي نتيا تهضري معايا كيما هكا، ما قري ما قلت لها والو، قلت لها برك عطيني صوالحي خلاص. قالت لي والله ما تدي الباسبور بشهاده امي، ماما كانت معايا. قلت لها سيريو كيفاش ما نديش باسبور سي بون باسبور؟ قالت لي طلعي للسما روحي لبنى روحي اشتكي ديري اش تبغي، والله ما دي باسبورك. انا ثم هبلت خلاص، وليت نبكي وغايطني عمري وحالتي حاله جراتني نقولها لكم بكل صراحه. بكاتني جرحتني الفول تاعي، ما كاش كيفاش نزيد رومبورسي، ما تامنوش عقلكم. الفواياج هذا كان تري امبورطون بور موا فري، يعني قاستني تاع الصح. رحت لالجي، سلمى كانت معايا هذيك لا بيريود على بالها تري بيان واش صراحه كانت عاشت الحكايه معايا كاع مليح. رحت للجزائر قاعده نشوف واش ندير، نجي على صوالحي من رحت زدت روطار ديت الفول بيومين واحد اخرين. كنت نسي ندير واش ندير، نهضر معاها نهار تقول لي روحي ليا المديه ديه، نهار تقول لي خلاص من بعد نبعثولك، قولي لي سمحي لي اعتذري مني باش نبعثولك. علاش نعتذر منك انا ما درت والو، انت اللي تعتذري مني كل مره واش دير لي. ومن بعد خلاص ما كاش كيفاه. ماما رفدت التليفون، عيطت لها قلت لها الو ما يكونش الباسبور عند لبنى اليوم العشيه، ما تلومي غير روحك. كانت رايحه تباصيها ماما، خلاص خافت جابتولي without فيزا بيان سور. الحمد لله يا ربي، يعني بمعجزه عاود جبت الفيزا دوم داك في يوم واحد. ورحت الفواياج تاعي وخلاص حكايتها من هذاك النهار، بلوكيتها بارتو، خلاص الكونتاكت تاعها تماما وتهنيت منها. المشكله كي نشوف الناس الان معتبرينها قدوه ولا يعني يغيظوني، والله يغيظوني، ماهوش عارفين روحهم وين راهم. خليها ربي. المهم الحمد لله ربي سلكني منها باقل الاضرار، سي فغي نضريت، سي فغي بكيت، سي فغي حرفت عليا، مي بون الحمد لله. نوصيكم ردوا بالكم من الناس الاستغلاليين، خاطرش ما راحش تقدروا تعرفوهم هكا وخلاص، ما تقدروش تعرفوا الانسان استغلالي هكا وخلاص، حتى في الاخير باش يبان. اللي تاخذوا حذركم من الاول، ما تطلقوش روحكم معاهم بزاف. من الاخر هذه هي ايسي اوتيفيتي لو ماكسيموم، روحوا ديروا خدمه وراحوا، ما تدصروهم، ما والو. لازم ديروا حدود. وانا هذا الشيء اللي I don't know out of kindness انا درت هذاك الشيء، وفي التالي دار عليا. من داك ماشي مليح نكونوا بزاف كايند ونكونوا بزاف جونتي، باسكو نتوما الخاسر الوحيد في لافا. دونك ردوا بالكم وربي بعد علينا هاد الناس الاستغلاليين. وهذا ما هي الا قطره برك ما هي الا قطره من فيض، يعني مازال برك ما نبغيش نكثر.
الا نتوما ثاني صرات لكم راني متاكده باللي صرات لكم، الا كنتي خياطه ولا كوافوز ولا بيزنس وومن ولا فوتوغراف ولا على بالي باللي كاع تكونوا في التوفيكه من هاد ليكا، قولوا شوف واش صرالكم نتوما ثاني. انا قطعت وعد على نفسي باللي ما راحش نزيد نتكلخ لي وباللي راح نبدل العقليه، والمشكله انهم حرموا على الناس ثانيين. يعني ملي كتجي دير حاجه بطيبه قلبك تاع شي خاسر دونك تقول نحبسها كاع، تما ما من الناس اللي يستاهلوا ما راح تحرم عليهم. anyway ثاني كثرت الهضره. I spilled the tea. ما كنتش تروح تحوسوا شكون هذوك الناس اللي ممكن لكم مشهورين وكاع. نعرفكم قراعتين. take care of yourselves guys until the next video, and I love you.